النارية تذكرنا بستالينغراد وبصاروخ سام 6 روسي ينطلق في المرمى التشيكي. يصيحون الروس، يتكلمون نحن لم نمت بعد يا أوروبا. الهدف، هذا هولندي ولا برازيلي، هذا اسباني ولا طلياني، هذا فرنساوي ولا هولندي. مش ممكن الثاني، مش ممكن 2-0. عن فرجة تمتع بالرؤية، تمتع.